السلام عليكم ورحمة الله. هاد الفيديو ان شاء الله غادي نديرو خصيصا لهاد لو طابلو هذا. لو طابلو فيه لي 3 زوفر كانديد إلي تيت اون فوا ان فيو كوبل اورو لو بير غوريون، يعني غادي نطرقو المعلومات اللي كيطرحو في لا كيسيون نيميرو 1 في ليكزامان ريجيونال. الامتحان الجهوي دائما السؤال رقم 1 كيكون فيه لو طابلو بالنسبة على حسب بيان سور اش من يعني مؤلف عطاوك. دونك هنايا كاينين 3 د المؤلفات اللي كاينين في الباك. غنشوفو يعني لا كولون نيميرو 1. دونك عندنا هنايا اوفر جونغ، يعني لوفر هو نوع الكتاب او تيتر بيان سور ديال الكتاب، لو جونغ الصنف، لا دات دو بوبليكاسيون تاريخ النشر، لو سيكل القرن، بيرسوناج برينسيبال الشخصية الرئيسية، auteur date et lieu de naissance تاريخ ومكان الازدياد، والثانية تاريخ ومكان الوفاة. autre œuvre. اوكي دونك هنايا كاينين واحد 3 العناصر اللي هي اساسية اللي ديما كطرح: لو جونغ، l'œuvre et l'auteur. لو تيتر يعني لو تيتر ولو جونغ لو تور هادو كيطرحوا دائما، والرابع تيكون وحدة من بين اللي باقيين، سوا لو بيرسوناج برينسيبال، سوا لو سيكل، سوا لا دات دو بوبليكاسيون اكسيتيرا. دونك غنشوفو دابا على حسب كل يعني اوفر والمعطيات ديالها اللي عندنا هنايا. دونك نبداو بلا بروميير اللي هي كانديد. دونك لو تيتر هو كانديد ou bien Candide ou l'optimisme. لو جونغ ديالها كونت فيلوزوفيك، يعني حكاية فيلسوفية أو لا أحجية فيلسوفية. لا دات دو بوبليكاسيون تاريخ النشر 1759، القرن 18، لو سيكل دو لوميير، لو بيرسوناج برينسيبال هو كانديد الشخصية الرئيسية، لوتور هو فولتير أو لا فرانسوا ماري أغوي، تاريخ الازدياد ومكان الازدياد 1694 باريس، تاريخ الوفاة 1778. اوتر يعني التيتر ديال لي زوفر ديالو، يعني هاد السؤال تا هو يعني كيطرح زاديغ او بيان ليتر فيلوزوفيك، لي ليتر فيلوزوفيك. نمرو لوفر الثاني. دونك لو تيتر هو Il était une fois un vieux couple heureux. لو جونغ الصنف الادبي ديالها رومان مغربان كونتمبوران، هذه روايه مغاربيه او لا مغاربيه كونتمبوران يعني حديثه، كتعالج مواضيع حديثه، سورتو هنا كنهضروا على القرن العشرين. لا دات دو بوبليكاسيون 2002 سيكل 20 سيكل القرن العشرين. لي بيرسوناج برينسيبو عندنا بوشعيب إسا فام، هما الشخصيات الرئيسية بوشعيب إسا فام. هاد الرواية هادي كتبها محمد خير الدين، لوتور هو محمد خير الدين، وكتهضر على يعني لي تراديسيون والثقافة الأمازيغية بالضبط. إذا محمد خير الدين كما قلنا كاتب يعني مغربي بيان سور. دات ليو دو نيسونس 1941 تفراوت، دات ليو دو ديسي يعني تاريخ ومكان الوفاة 1995 غابة. autre œuvre يعني بعض الكتب ديالو أكادير سو ماروك. لوفر الثالثة لو بيرغوريو. لو بيرغوريو هو لو تيتر، لو جونغ الصنف الأدبي رومان رياليست، دات دو بوبليكاسيون 1843، القرن 19 19 سيكل. بيرسوناج برينسيبال لو بيرغوريو يوجين دو راسينياك. كاينين دوطخ بيرسوناج. هاد لوفر هي يعني الكبيرة كاع من بين هاد لي رومون اللي عندنا هنايا. l'auteur هو أونوري دو بالزاك، لا دات ليو دو نيسونس 1799 والتوفى 1850 باريس. لي زوطخ اوفر ديالو يوجيني غراندي، لي شوان اكسيتيرا. دونك هاد لو طابلو شنو هو ليسونسيال فيه تعقل فيه؟ هو لو تيتر ديال شاك اوفر كيفاش كيتكتب وتبدا بماجيسكول اكسيتيرا. لو جونغ حتى هو مهم، اي اوفر تعقل على لو جونغ. دونك الاولى كونت فيلوزوفيك، الثانيه رومان مغربان، الثالثه رومان رياليست. وتعقل كذلك على لوتور ديال كل وحده كيفاش كيتكتب. هاد 3 العناصر مهمه، والعناصر الاخرى يعني وحده فيهم اللي كطرح، حيت 4 العناصر اللي كيطلبوا منك في الطابلو فقط.